انا اريد احكي على الولد هذا حمودي اللي شنق روحه بالناصريه. انت ابو البنية من اجاك ليش ما انطيته؟ يعني ليش ما انطيته؟ يعني هسه هذا الولد حوبته برقبتنا، برقبه من حوبته هذا الولد. يعني رحمه ماكو بعد بقلوبنا، ما بقلبك رحمه. يعني جاك مرتين ثلاثة ليش ما انطيته؟ ليش الولد هذا راح لها حياته بسببك؟ ليش؟ يعني ما خفت من الله؟ ما خفت من الله؟ هذا الولد بعمر الولد راح بسببك. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ومن يا روح الروح ما تغيب عن بالي، قلبي لك محجوز والهسه ظل خالي، يا اغلى ما عندي مليت هنا لوحدي، عشت بحلم فزيت والحلم شي رجعه والراح شي رجعه.